اهلا وسهلا. كيفك عمو؟ هلا حبيبي، اخبارك؟ تفضل تفضل. جاي اطمن عليكم. يا اهلين وسهلين، البيت بيتك، بتشرف باي وقت. شو لساته سامر عندكم؟ اهلين حازم. يا سمرة، كيفك؟ كيفك انت؟ شو الاخبار؟ كانه وجهك اصفر. اهلين اهلين ابني. ليليا يرضى عليك سوي لنا قهوة. من عيوني. عجبتك؟ لا ظريفة حلوة، بس يعني موديلها بطل شوي. ايه بعرف، بس المشكلة هي هيك لها ذكرى كثير حلوة لإلي يعني. ايه لا هيك ما بتغلى عليك اكيد. تفضل. شكرا شكرا. عند اذنكم. الو. ايه نايا؟ انت وين هلا؟ انا عند اهلك. لا لا ما في شيء حبيبي، انا اجيت اطمن عليهم. بدي اياكي تعرفي انه انا حريص على اهلك مثل ما انت حريصة عليهم، لانه هن مثل اهلي تماما. طيب سلم لي عليهم. الله يسلمك، يلا بس تصير برا بحكيك، bye. مستحيل هالنايا، يعني اذا ما حكتني بتحاكيني 10 مرات بالنهار. هي المرة الحنونة بهالايام كثير منيحة. اي صح. صحيح انت ما بتشتاق لمرتك وابنك؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.